بسم الله السلام عليكم. دونك ان شاء الله غنبداو ليكزارسيس 6 في لا سيري ديالنا بيان سور في اللونغاج سي. اوكي بيان دونك بيان سور لي بوكل او ميم طون غنستعمل لي فونكسيون بيان سور. اوكي دونك écrire un programme permettant de calculer une suite récurrente UN, lire un entier n et afficher UN défini par UN égale à 3 fois UN moins 1 plus 4 fois UN moins 2 plus 6 avec U0 égale à U1 égale à 4. بيان دونك تو سامبلومون هنا لاحظوا معايا عندي سويت ولكن ديبون هذيك اللي قبل منها، يعني التيرم اللي في لي سويت اللي قبل منها واللي قبل منها. اوكي يعني يو ان موان 2 يو ان موان 1. هنا كنرد البال عفاكم. لاحظوا معايا يعني بيان سور باغ اكزومبل هنا فاش غنبغي نحسب باغ اكزومبل غنبغي نحسب اي 2 هي شناهي؟ هي تو سامبلومون هي 3 اي كوا اي 1 وي ou non plus 4 U quoi 0 plus 6. Donc, il y a tout simplement 3 fois 4, c'est-à-dire 12, plus 4 fois 4, c'est-à-dire 16, plus 6. Donc, bien sûr, bien sûr 6 plus 6, il y a 12. Ok 12 plus 12, il y a 24. 24 plus 10, il y a 34. Oui ou non? Donc, عاودوا تفيريفيو. بيان سور انا شويه الحساب عندي شويه ثقيل. اوكي بيان دونك هذه بيان سور هي اي 2، يعني اي 2 حصلت على هي تو سامبلومون هي 34. كنتمنى نكون ما غلطتش. الوغ دونك دابا حصلنا على بيان سور على اي 2 لا ميم مانيير اللي بغينا اي 3. مي اتونسيون ما نقدرش نستعملوا مثلا بغينا نحسبوا اي 10 راه امبوسيبل نحسبوا اي 10 الا ما دزناش من اي 9 اي 8 اي 7 اي 6 اكسيتيرا. متفقين؟ بيان لا ميم مانيير باغ اكزومبل بغيت نحسب دابا اي 3 هي tout simplement 3 fois I2 اللي هي bien sûr 3 fois I2 كتبوها ماشي مشكل. اوكي bien plus 4 fois U1. اوكي plus 6. bien دونك لا ميثود ديالي بيان سور راه ما يمكنش نستعمل هادشي في الالغوريثم. دونك شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون غنديكلاري واحد دو فاريابل، واحد نسميه باغ اكزومبل U0 والاخر باغ اكزومبل نسميه U1. U0 U1 غنانيسياليزيهم ب 4. اوكي بجوجهم ب 4 باسكو بيان سور U0 égale à 4. Après, bien sûr, غنحسب U2 ولا غنسميها أنا UN في الالغوريثم ديالي غنسميها UN. غنحسبها هي تقريبا هي U2. شنو غادي يوقع من بعد؟ تو سامبلومون من بعد غنشد هاد U1 غادي نرجعها غصوة UN اولا من قبل غندير U0 قبل من هادي باسكو قلنا لي زانستركسيون راهم مهمين، لوردر مهم. اوكي لوردر امبورطون. بيان سور U0 غصوة U1 باش ناخد الفالور اللي كان في U1. اوكي باسكو اللي غتجي من بعد ما غنحتاجش U0 ولا احتاجيت U1 و U2 ما احتاجيتش U0. نفس الشيء الا بغيت U4 غنحتاج غير U2 و U3. اوكي بيان وغنبقاو غاديين، يعني هاداك الشيء علاش غندير U0 غصوة U1 و U1 غصوة UN تو سامبلومون. متفقين؟ بيان دونك بيان سور هادشي اللي غنخدمو في الالغوريثم ديالنا. بيان سور حاولت نعطيكم بحال هكا باش تفهموا شنو غندير. بيان سور غنديكلاري واحد 3 فاريابل. الاول غنسميه بيان سور U0 فيرغيل U1 فيرغيل UN. اوكي دونك هنا بيان سور فيرغيل، هنا فيرغيل باردون. غنحتاج بيان سور كونتو باسكو غنخدم في بوكل بوان فيرغيل، وغنحتاج كذلك ان. اوكي بوان فيرغيل. دونك هادشي بيان سور اللي غنحتاج. صايي دونك ابخي نقول ليه برينت اف، غنقول ليه سيزير ان اونتيي كيفاش قالوا لينا هنا في ليكزارسيس، قالوا لنا بوزيتيف و نو ان اونتيي هو ان. دونك تو سامبلومون غيكون بيان سور supérieur ou égal à 0 ماشي مشكل. اوكي برينت اف دونك سيزير
un entier positif. Ok, scanf pourcentage d virgule 1% n غنخزنو في n. بيان سور غنديرو الكارونتي ديالنا، يعني غنستعملو البوكل دو وايل دو وايل لا كونديسيون، يعني العكس ديال هادشي اللي بغيت انا، بغيتو بوزيتيف دونك غندير ان انفيريور و ستريكتومون من زيرو. اوكي بيان، بوان فيرغيل عافاكم لا بوكل دو وايل ديما بوان فيرغيل. بيان ابخي تو سامبلومون غنستعمل واحد البوكل فور باغ اكزومبل، بوكوا با فور. اوكي مي قبل لاحظوا معايا شنو غندير. initialisation ديال i0 reçoit 4 و سي i1 reçoit 4. وي ولا هادشي اللي عطاونا هنا في ليكزارسيس فينال هي ايكال 4. بيان ابخي غندير واحد التيست ديالي، غنقول لي اف تو سامبلومون الا كان ان ايكال 0 ou n égale 1, dans ce cas غتافيشي tout simplement printf. donc par exemple on va comme ça u on va dire le pourcentage d égale pourcentage d. ok anti-slash n directement virgule un pourcentage d bien sûr ديال bien sûr n. ok virgule ou bien sûr deuxième pourcentage ديال الفالور un, c'est-à-dire u0 ou la u1. tout simplement la directement هي 4، يعني نافيشي directement 4. ok bien else soit ندير par exemple 4 directement ici، soit ندير u1 ou la u0 parce que u0 u1 راهم initialisين ل 4. ok بحال else في هذه الحاله عاد نستعمل لا بوكل ديالي، يعني tout simplement يكون في هذه الحاله n supérieur ou égal à 2. oui ou non bien là كان bien sûr n supérieur ou égal à 2 donc في هذه الحاله نستعمل واحد for. bien هاد الفور tout simplement غيبدا لي bien sûr n غتبدا من 2، يعني i égale 2 et plus i inférieur quoi ou égal à n. يلا لو نومبر ديال لي زيتراسيون، يعني tout par exemple هنا كانت bien sûr باش نعرفوا bien sûr لو نومبر ديال لي زيتيراسيون tout simplement كنديروا n moins bien sûr هاد البروميير، يعني c'est-à-dire moins 2 plus 1. oui n moins 2 plus 1 donc normalement égale n moins 1. normalement لازم نشوفو نتاكدو باسكو بيان سيغ فاش غنقول u2 يعني u2 خصو يحسب لي مره واحده، يعني غيخدم لي البوكل مره واحده. مي باغ اكزومبل الا قلت e3 خصو يخدم جوج مرات البوكل. وي 2 انفيريور بيان سيغ او 3. وي هي هذيك، دونك هي ديك ان موان 1 ايتيراسيون غتكون عندي نورمالمون. نرجعو ليكزارسيس باش نتاكد من هادي باسكو بيان سيغ هنا مثلا 3 ان موان 1 4 ان موان 2 باغ اكزومبل هنا اللي عطيت بيان سيغ 4 غندور المره الاولى والمره الثانيه يعني 2، يعني اللي عطيت هنا مثلا 3 غندور جوج مرات صافي هي هذيك. يعني تو سامبلومون يعني اللي عطيت مثلا هنا ان غندور ان موان 1 ايتيراسيون تو سامبلومون. متفقين؟ يعني لاحظتوا معايا الا كنا مثلا ان ايكال 2 غنخدموا البوكل مره واحده، مي الا كانت تو سامبلومون ان ايكال 3 غنخدموا جوج مرات 3 موان 1 هي 2. تري بيان بيان هي هذيك. ابري شنو غندير؟ غنحسب بيان سور ابري دونك نحيدو هادي. ابري تو سامبلومون غندير بيان سور un reçoit شنو هي لا فورميل ديالنا 3 un moins 1 c'est-à-dire 3 fois u1 يعني un moins 1 c'est-à-dire u1 plus je pense plus 4 u0 plus 4 fois u0 plus 6. oui ou non plus 6 oui plus 6 point virgule. ça y est donc دابا حصلت على مثلا u2.
ابخي شنو غندير U 0 reçoit U1 يعني هذاك اللي من بعده U1 يعني الفالور اللي كان في U0 غيمشي و U1 reçoit UN tout simplement يعني بس مرة أخرى فاش غنجي نستعمل بيان سور هنا باغ اكزومبل U3 غتكون هنا U2 نورمالمون مي ما يمكنش نبقى نكتب هنا لي زانديس اوكي هذاك الشيء بيان سور غنستعملو هاد الميثود كنتمنى تكون الفكرة وصلت ابخي tout simplement فاش غنسالي صايي بخانت اف دونك بيان سور هاد الميساج نيت صايي دونك غنافيشيو بيان سور الريزولطا ديالنا هنا بيان سور ماشي هذا مي UN UN اوكي بيان نسيت شي اكولاد هذا بيان سور ديال هذا دونك نسيت اكولاد ici بيان دونك سيزيور ان اونتي بوزيتيف باغ اكزومبل نعطيه 2 نورمال 2 هي 34 حسبنا قبيله عطيتو باغ اكزومبل دابا 10 شوف شحال غادي يستغرق ديال الوقت ولكن انا اللي جيت نحسبها غنستغرق بزاف ديال الوقت دونك هي بيان سور هذا النومبر هذا اللي كبير شويه وقال 2000 97000 نو 2 مليون 97154 ما كيجيبهاش لي مزيان اوكي بيان دونك بيان سور هذا بيان سور هو بروميير كيسيون في ليكزارسيس ديالنا دوزيام كيسيون بيان سور كالكيلي ان فاكتوريال دان اونتي بوزيتيف كا بيان سور هنا راه ديجا استعملنا شحال من مره بيان سور استعملنا بسوا لا ميثود دو ريكيرسيفيتي ديال فونكسيون سوا نستعملوا لا ميثود سامبل بالبوك اللي بغينا دونك تو سامبلومون نستعملوا الميثود ديال البوك باسكو بيان سور حنا بغينا نديرو ديال البوك ونديرها او ميم طون فونكسيون اوكي بيان دونك انت بيان سور غتوريني ليا اونتي فاكتوريال غنعطيها واحد الاونتي انت ان بيان سور شنو غدير غتحسب لي الفاكتوريال تو سامبلومون غن انت باغ اكزومبل هاد الفاكتوريال نسميها اف يعني الريزولطا اللي غتعطيني ابخي نحتاج واحد الكونتور مثلا اي اوكي من بعد صاي دونك هادو هما اللي غنحتاجو وقيلا دونك اف تو سامبلومون الا كانت ان ايغال 0 دون سو كا بيان سور ريتورن ديريكتومون 1 اوكي بوان فيرغول اولا اف رسوا 1 بحال اوكي دونك نديرو باغ اكزومبل بحال هي نورمالمون بحال درت ريتورن هنا 1 ولا درت اف رسوا 1 وعاد درت ريتورن اف بحال اوكي بيان اس في هاد الحاله غنستعملو بيان سور بوكل بيان دونك غنستعملو بوكل فور حيت ساهل باسكو يعني النون ديال ليزيتاسيون عارفينو غنبدا باغ اكزومبل اي غيبدا لي باغ اكزومبل من ان اوكي حيت باسكو فاش كنقول مثلا n factoriel, c'est-à-dire n factoriel égale à n fois n moins 1, ok, n moins 1 entre parenthèses, fois n moins 2, etc. غنبقى غادي حتى 3 fois 2 fois 1, ok, يعني كنبقى غادي كنقص وكنضرب او ميم طون يعني اللي بديت من اي بغيت نبدا بالعكس ماشي مشكل بحال هنا بيان سور اي سوبيريور ويغالا 1 يعني غنمشي حتى ل 1 اوكي مي اتونسيون هنا هاد اي شنو غندير ليه ديكريمونطاسيون ولا لانكريمونطاسيون بيان سور غندير ليه ديكريمونطاسيون يعني اي موان اوكي بيان ابخي تو سامبلومون غندير اف فوا ايغال اي تو سامبلومون مي هاد اف غانينيسياليزي ب 1 بوركوا 1 باسكو 1 هو ليليمون نوتر pour la loi برودوي اوكي او pour la loi فوا اوكي في الاخير فاش غادي يكمل لي لا بوكل غنقول بيان سور ريتورن كوا اف صاي بوان فيرغول بيان اولا باغ اكزومبل استي مثلا هنا بغيت ندير لي بحال هكا ندير لي مثلا اف رسوا 1 صاي وفي الاخر ندير لي ريتورن اف بحال اوكي يعني ولي درت هادي ولا هادي بحال دونك نجيو نتيستيو بيان سور هادشي باغ اكزومبل هادشي غير نمسحو دونك هادي نخلي كومونتير ماشي مشكل بيان سور لونتي راه هو ديجا عطينا ليا غنقول لي بيان سور باغ اكزومبل ديريكتومون برانت اف بيان سور سي ان اونتي بوزيتيف دونك ديريكتومون نقول لي بيان سور بورسونتاج دي فاكتوريال ايغال بيان سور بورسونتاج دي بروميير بورسونتاج دي هو اللي غنكتب فيه بيان سور هذاك النومبر اللي عطاني لي هو ان ابخي فيرغول بيان سور نستعمل الفونكسيون فاكتوريال اوكي فاكتوريال اي بيان سور غندير ان اوكي صاي بوان فيرغول تري بيان دونك ندير ليكزيكسيون
Par exemple, عطيتو 5 factoriel normalement هي 120. Très bien. 4 factoriel par exemple هي 24. OK? Donc il y a 24. Très bien. Donc dernière question. Une somme avec x, un nombre strictement positif, et n un anti-positif. يعني غنحسب لي هاد لا somme هادي. OK? هاد لا somme غنحسبوا ليه. Bien sûr, somme k égale à 1 jusqu'à n, x puissance k sur k factoriel. هادي على ما كاين جو بونس فاش كيكون bien sûr n تنفر بليس لانفيني هي ليكسبونسيال، يعني لا فونكسيون ليكسبونسيال. دونك ما عرفت فين كتبت، واش كتبت هنا، شوف واش كتبت. وي ها هي كاينه. يعني هادي tout simplement si par exemple n tend vers plus infini, donc في هاد الحالة bien sûr راه هي ليكسبونسيال. اوكي ليكسبونسيال دو اكس. بيان دونك الهدف ديالي tout simplement انني نحسب هادي. لاحظوا معايا مزيان، عندي bien sûr هادي غنحاولوا نشوفوا مزيان شنو عندنا هنا. عندنا bien sûr puissance و او ميم طون عندنا الفاكتوريال. الفاكتوريال ديجا درنا bien sûr لا فونكسيون ديالنا، بقى لينا bien sûr فونكسيون اللي غنسميها بويسونس. اوكي كاينه بيان سور في البروغرام اولا في اللونغاج ديالنا كاينه واحد لا فونكسيون سميتها باو. اوكي سميتها باو، كاينه بيان سور كتحسب لي البويسونس باو كوم سا، كنعطي بيان سور لي بارامتر ديالي وكتحسب لي بيان سور البويسونس. مي حنا بيان سور غنحاولوا نستعملوا حنا البوكل ديالنا، وبيان سور لا سوم راه ساهل. اوكي بيان دونك نسميوها باغ اكزومبل بويسونس، نسميها بوي مثلا ولا بويسونس. دونك بيان سور كتعطيوني ليا ان اونتيي، يعني غنعطيها دوز اونتي غتعطيوني لي ان اونتي. بيان سميتها نسميها باغ اكزومبل بوا، باغ اكزومبل بحال هكا بوا. بغيت نسميها بو باسكو بو فاش غندير بو ما غيبغيش يقبل هادي. اوكي ديجا كاينه هاد لا فونكسيون، دونك ندير نسميها بوا بحال هكا انت اكس فيرغيل انت كا. اوكي يعني غنعطيه اكس وكا، وابخي غنحسب لي بيان سور اكس بويسونس كا. غنستعمل واحد الكونتور و او ميم طون غندير واحد الريزلتا اللي نسميه باغ اكزومبل بي. اوكي بيان بالنسبه للريزلتا غانينيسياليزيها بي ان. اوكي بيان شوف معايا اف تو سامبلومون صاي. دونك يعني الا كانت اف دون لو كا كا ايكال 0 قلنا بيان سور اكس بويسونس 0 سيتادير 1، دونك ديريكتومون هي كاينه في لينيسياليزاسيون. دونك في هذه الحاله غتبقى لي تو سامبلومون الا كان كا سوبيريور ou égal à 1، c'est-à-dire a supérieur ou égal à supérieur strictement à 0 ولا supérieur égal à 1. بحال درت بحال هكا كوم سا راه بغي. اوكي شنو غندير تو سامبلومون نستعمل في هذه الحاله البوكل فور ديالنا بيان سور غن اي ايكالا غنبدا بيان سور منين من ا باغ اكزومبل، ولا بغيت نبدا من 0 راه بحال اوكي غير نبدا لو نومبر ديال لي زيتيراسيون. باغ اكزومبل غنوريكم دابا اي انفيريور ou égal à ك. اوكي لاحظوا معايا باش نعرفوا لو نومبر ديال لي زيتيراسيون شنو كندير. كندير هاد الكا ديغنييغ فالور موان بروميير فالور اللي هو 1 وكنزيد ا، وكنزيد ا غيعطينا بيان سور كا. سينو الا بديت من 0 غنسالي في كا موان 1 بحال متفقين. بيان دونك هادي بيان سور نحيدوها. ابخي تو سامبلومون شنو غندير، غنحسب بيان سور اف فوا ايكال x tout simplement، يعني x fois x fois x k fois tout simplement. في الاخير غنقول ليه ريتورن x او لا ريتورن كوا بي، حيت بي هو البويسونس. اوكي صاي دونك بيان سور هادشي اللي غنستعملو، خليوه لك كومونتير. بيان دونك دابا غنجيو نديرو لا سوم ديالنا. دونك لاحظوا معايا مزيان هنا كنديرو لا سوم من ك ايكال 1 jusqu'à n، يعني غنستعملو واحد البوكل. اوكي دونك غنستعملو بوكل، نجيو نديكلاريو هنا شي انديس باغ اكزومبل ها هو اي ديجا كاين، غنستعملو البوكل فور. اوكي اي ايكال 0 غنبداو من 0. اوكي اي بليس بليس، وهنا بيان سور اي انفيريور ا كوا ا ان. باغ اكزومبل ندير انفيريور ستريكتومون ان ولا ندير انفيريور و ايكال، ولكن غنبدا هنا من ا. اتونسيون عافاكم هنا ردوا البال عافاكم، حيت هنا لا سوم منين بدا من ا، دونك ندير ا. اوكي بس يعني نمشيو على حساب التمرين ديالنا. بيان انا بيان سور شنو مطلوب مني، ناخذ بيان سور اكس غيكون نومبر ستريكتومون بوزيتيف و ان ان اونتي بوزيتيف. بيان سور هنا ديجا قلت ليه سيزير ان اونتي بوزيتيف، ابخي غنقول ليه سيزير ان اونتي ستريكتومون بوزيتيف، سيزير ان اونتي ستريكتومون
بوزيتيف. اوكي غنخزنو بيان سور في اكس، دونك نجي نديكلاري اكس فالكيل اكس. بيان ابخي الا كان تو سامبلومون اكس انفيريور او ايكال باسكو خصو يكون بوزيتيف ستريكتوم. اوكي الا كان انفيريور ايكال غيبقى يعاود لي نفس الميساج. في هاد الحاله بيان سور تو سامبلومون ندير باغ اكزومبل واحد لا فونكسيون اللي نسميها سون باغ اكزومبل بوكوا با سون. اوكي ولا واحد لونتي باردون نسميه سون، غنانيسياليزيه بزيرو. اوكي ونخزن فيه بيان سور لا سوم. علاش انيسياليزو بزيرو؟ باسكو ليليمون نوتر بالنسبه لا سوم هو زيرو تو سامبلومون. اوكي سوم بليس ايكال بليس ايكال بليس ايكال كوا تو سامبلومون غندير ليه هاد الشيء اللي بغاو هنا، يعني اكس بويسونس كا سور كا فاكتوريال. يعني اكس بويسونس كا تو سامبلومون غنجيو نحسبوها بهاد لا فونكسيون بو. اوكي دونك بو نديرو نيشان بو اولا بوا بيان سور عندنا اكس بويسونس كا سور كوا سور تو سامبلومون. هنا غيكون واحد البروبليم نقول لكم دابا سور فاكتوريال. اوكي سور لا فونكسيون فاكتوريال كا بيان سور هنا فاكتوريال كا. اوكي فاكتوريال كا. اوكي بيان بوان فيرغيل. البروبليم ان بيان سور هنا فاش غندير لا ديفيزيون غدير لي لا ديفيزيون اونتيير، يعني غتعطيني واحد نومبر اونتي. مي انا اتونسيون انا بغيت باغ اكزومبل انا بغيت الريزلت تكون بيان سور فلوت. اوكي يعني تو سامبلومون هاد الصوم غندي نديكلاري فلوت. اتونسيون كنتمنى تكون فهمتوا الفكره شنو بغيت نقصد لكم. يعني الا درت هنايا غتعطيني الريزلت غتعطيني الريزلت كوا اونتي، مي انا بغيت بيان سور بغيتو تكون فلوت. وبيان سور هادشي ماشي هو اللي خاص ضروري، خاصنا نديرو واحد الحاجه اخرى باسكو تو سامبلومون هذا اونتي وهذا اونتي. اونتي سور اونتي غتعطيك اونتي واخا بيان سور ديكلاريتي غيال. يعني في هاد الحاله خصني نحول فيهم واحد دو تيب غيال، يعني واحد ندير فلوت نديرها هنا ولا هنا بحال نديرها يعني افو بوا ولا افو فاكتوريال بحال. ابخي تو سامبلومون افيشي لا سوم. دونك برينت اف باغ اكزومبل نقول لي ديريكتومون somme est égal directement. هنا بيان سور pourcentage دي ولا اف؟ نو اف اتونسيون فيرغيل. هنا بيان سور somme صاي بوان فيرغيل. دونك نديرو ليكزيكسيون. بيان سور سيزير ان اونتي بوزيتيف باغ اكزومبل عطيتو موا 8 ما غيقبلهاش، عطيتو باغ اكزومبل 8 غيقبلها. شنو المشكل فين كان؟ حيدت هاد الفاكتوريال نو؟ علاش عطاني ليك ليكزيكسيون ديال الفاكتوريال؟ وي هنا بي باردون ماشي اف، هنا بي وهنا بيان سور كا كا. وي هنا بيان سور غندير على حساب اي. اوكي يعني باغ اكزومبل الا درت هنا اس تي كا يعني هنا غنجي ندير الكونتور هو كا، يعني اس تي كا وغنمشي نديكلاري كا. اوكي يعني نرد البال لي نوطاسيون ديال لي فاريابل ديالي. اوكي بيان دونك كا تري بيان. مع دابا كنزرب دونك يعني ممكن نحاول غير نموديفي في البروغرام اللي كان قبل. دونك سيزير ان اونتي بوزيتيف باغ اكزومبل نعطيه 8. سيزير ان اونتي ستريكتومون بوزيتيف باغ اكزومبل نعطيه 2. Bien sûr, la somme égale 6,38 etc. Donc bien sûr تأكدوا من الريزلتا. لا bien sûr لا عاودتو هنايا لا عاودتو bien sûr هنا n عاودتوها ب 8 و x عوضوه ب 2 وحاولوا تحسبوا لا الصوم وشوفوا واش bien sûr غادي يكون هو هذا. متفقين؟ صايي دونك هنا bien sûr غنتوقفوا في هاد اللحظه bien sûr حيت صافي سالينا ليكزارسيس. حاولوا عافاكم بحال هادشي تعاودوه. اوكي حاولوا ديروا لي ميثود ديالكم. Et bien sûr, continuez le contrôle force sur le l'exercice et bon courage.